أصحاب الجماسي والبيك اب عادة يعانون من الجمبينات. هو جمبين يرفع الموتر شوية لين 2 انش مريح. خلنا نتكلم عنه في هذا المقطع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومساكم الله بالخير. اليوم بإذن الله بنتكلم عن جمبينات أو مساعدات البلستاين أو يسمونها البلستين. هالجمبينات باختصار هي عبارة عن جمبينات تستخدم أكثر شيء للشارع مو للبر. شو الفرق بينها وبين جمبينات الوكالة؟ أنا مركب منها 2 على موترين واثنيناتهم جماسي. الفرق الأول بينها وبين جمبينات الوكالة، جمبينات البلستين وايد أريح في الشارع، على المطبات، في السواقة وايد أريح. مقارنة بجمبينات الكينج اللي مالت البر، لا بتكون أريح بس في البر ما بتكون أريح. ليش؟ جمبينات بلستاين أو بلستين مسواية حق الشارع، ما مسواية حق البر. إذا تدخلون فيها البر وايد، السائل اللي داخل يحر ويتيبس مع الوقت، فبيستوي كأنه رد وكالة، بيستوي البلستين كأنه وكالة. إذا استعملتوه في البر بعد في احتمال كبير أن الجمبين ينكسر. بلستين من النوع اللي ما يتحمل الضربات القوية في البر، مو مثلا الكينج لا يتحمل. مال الوكالة بعد شوي يتحمل، الكينج طبعا يتحمل أكثر، لكن البلستين مو بمسواي حق البر. فإذا حد يبغى شيء زين حق الشارع، سعره جدا معقول، 2500 درهم بس. تركيبه كله على بعضه ياخذ ساعة واحدة. فإذا حد يفكر انه يركب شيء حق الشارع زين، حق البر دخلات خفيفة جدا، بس يعني شوية من عند الشارع بيلس ويا ربعه ويا الشباب عادي. بس كتقطيع في البر البلستين ما ينفع. مريح من داخل وايد بترتاحوا منه، احسن عن الوكالة، فعلا احسن عن الوكالة. اذا انتم جربتوا جمبينات او مساعدات غير عن البلستين، اعطونا رايكم، وحتى اعطونا رايكم عن البلستين اذا انتم ركبتوها. بهذا نختم وياكم مقطعنا لهذا اليوم. اذا عندكم اي اسئلة اي استفسارات اكتبوا لنا اياها تحت في التعليقات. لا تنسون تتابعون حسابنا على الانستغرام @guiltperformance. الله يحفظكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.